معناها startup الكل équivalents، quelle que soit ال tâche نتاع كل واحد فينا، on essaye toujours باش نعملوا le maximum. اللي لقيته في طفولة كيدز ما لقيتوش في des sociétés اخرين خدمت معاهم ولا عملت معاهم stage، انك تكون مرتاحه. الخدمة هوني تتقسم حسب les compétences نتاع كل membre في l'équipe. طفولة كيدز تقدم 3 produits، ومن هذاك جات ال variété نتاع l'équipe نتاعنا. Les produits نتاعنا هما une application mobile، smart magazine lié ب des jeux de réalité augmentée، وكتاب يهبط مرة في العام اللي هو AR book. وهدفنا واحد، انه le produit نتاعنا يكون le meilleur ونوصلوا نحققوا ال mission تاعنا. ب l'effort نتاع l'équipe اللي عندنا و les potentiels نتاعهم، نجحنا في ان نحصدوا عديد الجوائز، كيما prix Orange de l'entrepreneur social، جينا فيه في المركز الاول، جائزة اليسكو الكبرى للتطبيقات الجواله، وجائزة MBC Hope. انك تكون في startup ارضية خصبة باش تطور من القدرات نتاعك، تتعلم برشا حاجات جديده، تطبق المعارف اللي عندك، وتتعرف على عباد جدد ينجموا يوسعوا لك في افاقك. نقول للشباب الكل يمنوا برواحهم، يتبعوا مشروع حتى لو كان بسيط. خمم، اخدم وعمل على روحك، وراهو كل شيء معناتها يجي étape par étape، كل شيء ينجح معناتها.